L'équipe, كيما راكم تشوفوا طاجين الجبن تاعنا ولا اروع، حتى الريحة ما شاء الله. كي تسقسيوني باش درتو بفرماج، فرماجه اللي بالزيتون الاخضر. جربوه وقولوا لي. هاوليك بهاد الفرماج تاع الزيتون تاع فرماجه بزاف هايل، وحيعطيكم واحد البنه بزاف هايلة. Bon, الا قلنا طاجين الجبن، عندكم الدجاج تاعكم هذا طيبوه في مرقه بيضاء، ديروا شوية بصل، حبه بصل مسكرفجه، صدر تاع الدجاج، شوية ملح، شوية فلفل كحل وشوية تاع قرفه، ومن بعد راح تمرقوا هذيك المرقه. شوفوا اللي فيها الدجاج ما ترميوهاش، هاي ليك تخليوها باش نديروا بها هذا الجبن. والدجاج هذا نفتوه، دخلنا خمس حبات بيض ونسحق شوية fromage râpé وبطاطا هذه شوفوا قطعتها مربعات وقليتها. واش ندير هنا؟ شوفوا، الحاجة الاولى ناخذ البيض تاعي، نكسر البيض، هاي ليك خمس حبات بيض، هنا درت خمسة على حسب الطريقة اللي حديروا فيه هاد طاجين الجبن. هكذا في هاد البيض نزيد هذيك المرقه اللي طاب فيها الدجاج. شوفوا خلط كلشي مع بعض. ها من بعد واش ندير؟ قلت لكم راح نستعمل فرماجه ولا فروماج تاع فرماجه بالزيتون. هاوليك جربوه هذا، جربوه قولوا لي واش رايكم. Donc هنا ناخذ قطعه كاملة وراح نزيدها، شوفوا معايا ما شاء الله هاد الفروماج ما شاء الله ما شاء الله. ها شوفوا علاش قلت لكم هذه جاية بالزيتون. هذوك شوفوا هذو اللي لقاتي خضوره، هادو زيتون صح، زيتون قطع صغير تاع زيتون. علاش قلت لكم جربوا هاد طاجين الجبن بهاد الفروماج اللي بالزيتون تاع فرماجه. يلا نحط الفروماج تاعي نزيد نخلط. ها bon هنا هاوليك الفروماج قلنا اللي استعملته بالزيتون تاع فرماجه. نزيد هذاك الصدر تاع الدجاج اللي كنت طيبته في المرقه وفتتو، ونزيد هذيك البطاطا اللي كنت قطعتها مربعات ولا des carreaux صغار وقليتها. ها donc هنا ما نستعملش ال fouet، هادو نحيهم. هنا نستعمل la spatule تاعي، شوفوا ونخلط هكذا. ها تحبوا تزيدوا شوية معدنوس ديروا معدنوس. ناخذ بلا يدخل لل four، شوفوا نفرغ هذا الخليط كامل هنا ونمشيه هكذا، هاوليك هكذا. شوفوا من بعد راح نزيد شوية fromage râpé من الفوق، وتكونوا سخنتوا ال four تاعكم 180 degrés وتدخلوه. انا كلش راهو طايب، مازال غير هذاك البيض برك نشف لكم هاد طاجين الجبن تاعكم، وراح تحصلوا على طاجين الجبن ولا اروع، خاصة الفرماج اللي استعملته تاع فرماجه بالزيتون. راح نطيب هذا الفرماج، قعدوا معايا وراح نشوفوا كيفاش راح يكون هذا طاجين الجبن. L'équipe, كيما راكم تشوفوا طاجين الجبن تاعنا ولا اروع، حتى الريحة ما شاء الله. كي تسقسيوني باش درتو بفرماج، فرماجه اللي بالزيتون الاخضر. جربوه وقولوا لي. صحة فطوركم، سلام.